السلام عليكم خوتي. لاباس؟ مزيان. معكم انس بوجبار، ايكونومي. اليوم ان شاء الله نشرح لكم ميكرو ايكونومي، خصوصا سيغبلي غرافيك. كاين بنادم ما كيفهمش يرسم سيغبلي غرافيك وكيتحط في امتحانات. وهاد السيغبلي ماشي شي حاجه صعيبه. كاين بنادم كيتخيل الغرافيك تخيلوا شي حاجه صعيبه عليه، ولكن داك الشيء كامل ساهل ساهل ساهل. راه اي موديل وعنده قوالب ديالو، عنده تريك ديالو، عنده كل شيء. ولكن اذا الانسان كان ضابط الدروس ديالو وضابط داك الشيء، والله ما يخاف من حتى حاجه. كنقول لكم شنو كاين اليوم ان شاء الله. ان شاء الله نخدم معكم واحد امتحان ديال 2016 2017، ولكن فيه سيغبلي. انا بغيت انا اليوم ركزت على سيغبلي غرافيك. اش كاين سيغبلي كيتخدم ثلاثه الحاجات، ثلاثه الطرق. اما كيتحسب غرافيك، اما كيتحسب بالبروفي زائد كوفيكس، اما كيتحسب غوسيت توتال ناقص كوفاريابل. وهذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم ونكونوا في الظن ديالنا ان شاء الله يا ربي. واذا بغيتو نبقاو نعطيو المزيد من الفيديوز ديالي وكل شيء، بارطاجيو للصحاب ديالكم يشوفوا يستافدوا، ابونيو جيم الفيديوز ديالي. وان شاء الله فيديو ثاني ان شاء الله نعمل ان شاء الله فيديو ثاني نعمل بروبابيليتي، نعمل ماكرو، نعمل بزاف ديال الحاجات من الفيديوز كاملين. امتحانات 2018 الاخرى نشرحهم كاملين دقه بدقه، ما تخافوش. وكنتمنوا تبارطاجيو للدراري كاملين باش يشوفوهم. انا ماشي مشكل انا معاكم في الشده والفده. انا معاكم، اي واحد بغى شي حاجه يدخل عندي البريفي ويدار معايا وانا معاه، ماشي مشكل. ان شاء الله اليوم غنبدا معكم واحد التمرين امتحان 2016 2017 واللي فيه سيغبلي غرافيك باش نشرح لكم كيفاش ترسموا غرافيك. بسم الله الدراري، تبعوا معايا. هو 2016 2017 exercice 1. قال لك supposez que le coût marginal de production d'une entreprise concurrentielle. شوفوا ملي تشوفوا entreprise concurrentielle عرف الشركة dans un marché concurrence parfaite. قال لك soit coût marginal شنو كتساوي 3 زائد 2 كيو. supposez également que le prix de marché du bien produit soit de 3 درهم. قال لك تماك quel sera le niveau de production de l'entreprise. اوتوماتيكمون كطالب، انت كطالب انت فاهم الكور، فاهم الدرس، تسمع quel sera le niveau de production، اوتوماتيكمون خصك تجبر كيو. وقبل ما نهيداك تما شوف نعطيكم الطريقه تقدر تجاوبوا نهار الامتحان. كتسمع اذا اكزرسيس 1 ياك شنو عندنا هنايا؟ عندنا كو مارجينال شنو كتساوي 3 زائد 2 كيو. نزل المعطيات هذاك حتى الورقه باش نهار الامتحان ما كتفافاش كتنزل داك الشيء بالدقه ديالك بكل شيء ديالك كتنزلو باش ما كتفافاش نهار الامتحان. كتقول انا نشوف الورقه واش خطيت، كتنزل نهار الامتحان ديالك في الورقه التحريريه كيبان لك داك الشيء ساهل. حدا كتسمى فاصله بي كيساوي لنا 9 دراهم. وهذا بخي د مارشي ماشي بخي د الشركه كتعدلو، مارشي كيعدلو. دونك شوفوا معايا قال لك هنايا quel sera le niveau de production de l'entreprise. تينا قال لك عطاك واحد النقطه في الاول بان لونتربريز فاين dans un marché concurrence parfaite. اذا صافي شبرك. حتى مالك بان الشركه هنايا ما قالكش مونوبول، ما قالكش اوليغوبول، ما قالكش كونكورونس مونوبوليستيك. صافي قال لك بانه في كونكورونس بارفيت. دونك اتمنى حنا باش نجبدو كونتيتي في كونكورونس بارفيت شنو خصنا نعدلو؟ كنعمل شوف كو مارجينال كيساوي لنا لو بري. وكتذكر المارشي الوحيد اللي كتسمى كو مارجينال كيساوي لنا بري كونكورونس بارفيت. عندك مونوبول وعندك كونكورونس مونوبوليستيك وعندك اوليغوبول. شنو كتعدل؟ غوسيت مارجينال كيساوي لنا كو مارجينال. الا هاد كونكورونس بارفيت كتسمى كو مارجينال كيساوي لنا بري. دونك هانا كو مارجينال عندي 3 زائد 2 كيو، 3 زائد 2 كيو.
كيساوي 9 دراهم. 3 ندير الطرف اللي ترجع 2 كي شنو كتساوي 3 9 ناقص 3 2 كي كيساوي لنا 6 كي كيساوي لنا 6 على 2 كيساوي لنا 3. احنا حسبنا كونتيتي بي. شنو قال لك بي؟ تبعوا معايا باش تعرفوا. هذا صافي انت حسبتيه، انت ديتي النقطه ديالك. بي قال لك كي سوها سيربلي دو برودكتور. دابا هنا بعض الطلبه تخربقوا، وانا قلت لكم بان السيربلي، شوفوا معايا، بان السيربلي كيتحسب ثلاثه طرق: غرافيك، بروفي زائد كو فيكس، روسيت توتال ناقص كو فاريابل. عندك هادي، شوف عندكم هادي وعندكم هادي. شمن الحاله هادي؟ خصوصا الحاله الثانيه بروفي زائد كو فيكس، شمن الحاله خصك كتحسبوها؟ اذا كانت مثلا السؤال الاولاني قال لك مثلا حسب لي لو بري، حسب لي كونتيتي، حسب لي البروفي، والسؤال الثاني قال لك سيربلو، هذيك الساعه شادك استاذ. هذيك الساعه تينا كتسهل استاذ كيفاش تخدم له بهادي وما تخدم له بهادي. اذا مثلا قال لك في حاله التمرين هذا 2016 كاين بعض الطلبه ما فهموش يخرجوها، ولكن التمرين ساهل. وشوف هنا شو معايا، شو السي قال لك سيبوزون كو لو كو فاريابل موين شو كيساوي 3 زائد 2 كي سيبوزي ايغالمون que le coût fixe كيساوي 3 دراهم. قال لك l'entreprise fera-t-elle un profit positif ou négatif au nul de court terme. هو هنايا السؤال الثلاثه شنو قال لك؟ الانسان باقي ما كيفهمش شنو كيفهمش السؤال كيفاش شرحه. وقال لك هنا السؤال ثلاثه: واش الشركه عندها بروفي بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نيل ولا كيساوي لنا زيرو في مده قصيره. هو هنا السؤال الثالث عاد قال لك حسب لي. اذا انت فوقي في السيربلي غتحسبوا بروفي زائد كو فيكس، ما يمكنلكش. غتحسبوا غوسي توتال ناقص كو فاريابل، ما يمكنلكش. كيبقى لك شنو الحل؟ كيبقى لك غرافيك. وانا نوريكم غرافيك ساهل ماهل غرافيك. انا كنطلب منكم دخلوا هذا الفيديو هذا ونشروا هذا الفيديو ديال سيربلي غرافيك ساهل. هو كان الاستاذ كنعملوه في بروف عاري، عملوا شنو اسمه، عملوا فلون فيو الدراري ما فهموهاش كيفاش رسموا. وانا نوريكم ساهل ماهل، تبعوا معايا. احنا نعملوا هنايا ثانيا سيربلي. حنا عندنا بان البري شنو كيساوي لنا 9 وعندنا كونتيتي شحال كتساوي 3 ياك. غترجع ترسم هيدا وتابعوا معايا، هادشي مهم لكم. وكنطلبوا تابونيو وطول الطلبه باش يستافدوا. انا شوفوا معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هنايا تم البري. قال لك كونتيتي، قال لك بغي 9 درهم، كونتيتي 3 كتشبر 3 كتلصقها مع 9. هاد 9 كتقرب حتى لهنايا. دابا انا ما عنديش مسطره، نتوما في الدار يجيكم ساهل هذاك الدار. هو قال لك في السؤال قال لك بان لونتربريز كونكورونسي دون ان مارشي كونكورونس بير بارفيت. حنا باش نحسبوا كونتيتي شنو كنعملوا؟ بخي كيساوي لنا كو مارجينال ياك. بخي كيساوي لنا كو مارجينال. كتمل شوف هنا معايا، شوف معايا بخي كيساوي لنا كو مارجينال. ولكن شوفوا كونتيتي ما تعوضوهاش بقيمه ديالو وبخي ما تعوضوش بقيمه ديالو. شنو كنعملوا؟ كنعطيو بخي كيساوي لنا زيرو. هذا بري كيساوي لنا شنو كيساوي معنى ذلك؟ انا زيرو شنو كيساوي لنا 3 زائد 2 كي. وكنقول لكم كي ما تعوضش القيمه ديالك انت خصك تقلب تجبر السيربلي. دابا مثلا هذيك الغرافيك فين هو السيربلي ما تعرفوش، دونك تبعوني باش تفهموا شنو كاين. كديو 3 الطرف الثاني شنو كترجع 2 كي كتساوي لنا ناقص 3 كي شنو كتساوي ناقص 3 على 2 كيساوي لنا ناقص 1 على 1.5. شوف انا بخي انا معاكم، شوف بخي شو تبعوني بخي عطينا له زيرو. هاي عطينا له زيرو. كونتيتي شحال؟ ناقص 1 ناقص 1.5 ناقص 1.5. شتي ولا ما شتيش؟ شوف هاي شوف بخي عطيتها زيرو. هاهي كونتيتي شوفوا معايا كونتيتي 1.5. هاهي دابا نطي العكس، عامل كونتيتي كتساوي لنا زيرو. هاي كونتيتي كتساوي لنا زيرو، معنى ذلك ان لو بخي شنو كيساوي لنا 3. جوج ضربه في زيرو 3. دونك ها شوف كونتيتي عطيها زيرو. هاهي البخي عطيه 3. ها النقطة انا هادي اللي خصني النقط. كتشبر هاد النقطة من هنا كتلصقها مع هادي وكتلصقها مع هادي. شوفوا معايا
شوف هاي كيفاش يجي جرافيك كي بنادم. اسمحوا لي ما عنديش مسطره، ولكن نتوما في الدار غيجيكم بالضبط بالتدقيق. عرفتي هذا المثلث اللي فوقي هذا هو السيركلي، هذا هو السيركلي، هذا هو السيركلي. احنا رسمنا السيركلي، خصنا نحسبوا السيركلي دابا باش نعرفوا السيركلي. هذا شنو هذا؟ ما كيمثلكمش بان مثلث قائم الزاويه. ها قائم الزاويه كيمثلكمش بان مثلث قائم الزاويه. شنو هي مساحه المثلث؟ هيا مساحه المثلث شنو كتساوي؟ شوف القاعده مضروبه في الارتفاع مقسومه على جوج. معنى ذلك القاعده شحال القاعده؟ شو القاعده ديالكم من هنا؟ شو غتحسبوا من ثلاثه؟ واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. ستة من ثلاثة لتسعة ستة كتمل ستة. هاي ستة مضروبة في الارتفاع. هو عندك الارتفاع والارتفاع شحال كيساوي؟ كوبد لتحت ها هو ثلاثة